السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. إخواني الكرام، مثل ما تعرفوا تركيا بلد زلازل وهزات أرضية. شبه يوميا نسمع هناك هزات أرضية. شركة جوجل أعلنت رسميا أن نظام الإنذار المبكر والذي طبعا أسمته أندرويد Earthquake Warning System أصبح متاحا في تركيا. هذا النظام بات متاحا في الولايات المتحدة الأمريكية ونيوزيلندا واليونان وتركيا، يشمل عموم تركيا. هذا مثل ما نعرف العلماء حتى الآن فشلوا فشلا ذريعا باكتشاف أو الوصول إلى آلية تحذر الناس قبل دقائق من وقوع زلزال، الأمر الذي يتيح للناس الهرب من الأماكن الخطرة من داخل الأبنية مثلا. ولكن هذا السيستم الذي أعلنت عنه جوجل يحذر قبل ثواني، 5 ثواني، 6 ثواني، 4 ثواني، يحذر، الأمر الذي يتيح للإنسان يعني السرعة أنه يتصرف، ينزل تحت الطاولة مثلا حتى يحمي نفسه من سقوط أي شيء فوق رأسه. هذا الأمر بات متاحا في تركيا إخواني الكرام بحسب ما أعلنت عنه شركة جوجل قبل يومين. سوف أضع لكم بأول تعليق مثبت تطبيق لشركة تركية تبتكر تطبيق يقوم برصد الزلازل وعرضها بشكل قائمة تتضمن شدة ووقت ومكان حدوث الزلزال بالضبط. التطبيق يركز على تركيا، هذا خاص بتركيا إخواني الكرام، ويتميز بسرعة التحديث عند كل هزة، كما يتضمن خريطة توضح مكان هزة وامتداد تأثيرها. يقوم هذا البرنامج الخاص بتركيا بالزلازل في تركيا بجمع آراء الناس عن طريق تصويت حول من شعر بالهزة ومن لم يشعر بها، ويأخذ بعين الاعتبار مكان وجود مشاركين بالاستطلاع. هام جدا، هذا يقوم بتحميله الشعب التركي بشكل كبير. رح أعطيكم إياه بأول تعليق مثبت. بالنسبة لأسعار العملات، الدولار ب 13 ليرة 55 قرش، أما اليورو ب 15 ليرة و 53 قرش. بالنسبة لليرة السوري حاليا، خلينا نتكلم عن الليرة السوري، فكل ليرة تركي تساوي حاليا 269 ليرة سوري. كل ليرة تركي تساوي 269 ليرة سوري. أما بالنسبة لأسعار الذهب حاليا، جرام الذهب عيار 24 ب 781، جرام الذهب عيار 22 ب 722، جرام الذهب عيار 24 نرجع نأكد عليه ب 781، جرام الذهب عيار 22 ب 722، جرام الذهب عيار 21 ب 689، جرام الذهب عيار 18 حاليا ب 591، جرام الذهب عيار 14 ب 459 ليرة تركي. هيئة الإحصاء التركية تعلن عن عدد سكان تركيا ونسب الذكور والإناث حتى نهاية العام المنصرم 31 ديسمبر 2021، حيث أعلنت أن عدد سكان تركيا ارتفعوا بمقدار 1,065,911 نسمة مقارنة بالعام الذي سبقه 2020. طبعا وبلغ عدد سكان تركيا حتى 31 ديسمبر 84,680,273 نسمة، من بينهم 42,428,101 نسمة من الذكور، فيما بلغ عدد الإناث 42,252,172 بمعدل 50.1% من مجموع السكان من الرجال و49.9% من النساء، الأرقام متعادلة تقريبا. وأضافت ارتفع عدد سكان الأجانب المقيمين في تركيا بمقدار 458,626 نسمة مقارنة بالعام السابق، وبلغ 1,792,036 نسمة، كان 49.7% من هؤلاء رجال و50.3% من هؤلاء من الأجانب الموجودين في تركيا نساء، هذا في العام 2021. الأرصاد الجوية التركية تطلق إنذار باللون الأصفر بسبب الثلوج الكثيفة والعواصف والسيول. حسب ما نقلت صحف محلية، أطلقت الأرصاد الجوية التركية إنذارا باللون الأصفر بسبب تساقط الأمطار الغزيرة والثلوج على كل من أردفن، بولو، جيرسون، هاكاري، ريزي، وطرابزون، وفان، وشرناق. طبعا طلبت الأرصاد الجوية المواطنين بتوخي الحيطة والحذر من الانهيارات الثلجية ومن على المنحدرات وتعطل وسائل النقل العامة. هناك خبر جديد أيضا بما يخص اللقاح التركي تركواك، حيث قالت وسائل الإعلام التركية أنه بدأ توزيع السلسلة الجديدة من لقاح تركواك، اللقاح الوطني التركي ضد كورونا، على مستشفيات المدن في جميع أنحاء البلاد من مستودع اللقاحات والأدوية التابع لوزارة الصحة والمديريات الإقليمية للصحة بحسب صحيفة حريات. وبعد أن أعلن وزير الصحة فخر الدين قوجة أن السلسلة الجديدة من تركواك سيتم شحنها
إلى مستشفيات المدن. بدأ التوزيع في جميع أنحاء البلاد من المديرية العامة للصحة العامة للقاح والمستودعات. طبعا بدأ توزيع اللقاح تروكواك في عموم تركيا. بتمناكم كل الخير والسلام والتوفيق. لا تنسوا تحميل تطبيق الزلازل الذي ابتكرته شركة تركية يتيح الإنذار المبكر ثواني قليلة. نتمنى في النهاية السلام للجميع. حتى الآن العلماء عجزوا عن ابتكار أو الوصول إلى إنذار مبكر قبل دقائق من وقوع الزلزال. بكل الأحوال إخواني الكرام، أتمنى لكم كل الخير والسلام والتوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.